عن النسوان نفسك كابسة، وعطول مرتك حد منك عابسة، أعطيها نقاها وجيب وحدة تانية. كمان بدك تريحها وبدك تجيب وحدة تانية. صباح الخير، يسعد لي أوقاتكم يا غوالي. كل عام وانتم بخير. حبيت نترك، نحن ما رح نترك شيء بيتعلق بالشاعر الكبير إلا ما نضوي عليه، ورح نقول لكم إنه هو طبعا دارس جامعة ودراسات عليا، عنده إجازة بكلية الاقتصاد. عيلة طبعا فنية كاملة متكاملة، بتعزفوا على جميع الآلات الموسيقية، ما هيك؟ مثل ما نكون ملاحظين، في عنا الجيتار، في عنا البزق، في عنا الإيقاعات والدف، وما شاء الله عليكم. ونحن ما بدنا نترحم على أبوك اللي كان هو العازف الأول على المجوز. صحيح. وأحيا حفلات النبك كلها، ما هيك؟ مزبوط، على مدى 50 سنة. على مدى 50 سنة، الله يرحمه ويجعل مأواه الجنة. أستاذ إبراهيم، بدنا هيك شيء يفرفح القلب، احكي لنا شوي، اعطينا شيء شوية شعر هيك يكون. هلا لو كنت عن النسوان نفسك كابسة، وعطول مرتك حد منك عابسة. نعم. وهموم هالدنيا بصدرها حابسة، وجهها على المقلوب دوما لابسة، دور على وحدة تانية غصنها طريق، المي ما بتنفع بشجرة يابسة. يا سلام. ايه. زيد زيد كمان. زيد. الحرمة اللي ببيت اصحابها متفانية، مثلها مثل شجرة قطوفها دانية، لما بتصبح بعد عمرها حانية، ما راح ننسى فضلها في ثانية، وحتى تريحها من هموم الحياة أعطيها نقاها وجيب وحدة تانية. كمان بدك تريحها وبدك تجيب وحدة تانية. إبراهيم العبد الله، نحن مقبلين، عنا في عنا أعياد لأخواننا المسيحيين، ونحن المتعارف علينا بالنبك، نحن في تآخي كبير بيننا وبين أكيد أكيد. إخواننا المسيحيين. فشو بتحب بدنا نهديهم، بدنا نهديهم شيء بمناسبة أعيادهم. نعم. تفضل. أوف أوف أوف. فاق الشفق بكير يا نيسان، وعكرومنا بعد الشتي رجعنا، شفنا الربيع بعجقة الألوان بفيق الوردات تسمعنا. كنا صغار وكان يا مكان، كان يا مكان عنا بلد عتلالة طلعنا نطول السما من كنيسة الرهبان، اوعى المودني ودراج ترفعنا، كبرنا وعمرنا سوا البنيان، الحجار كانت من مقالعنا، ونقرا سوا الانجيل والقران، نصلي بكنايسنا وجوامعنا. آخ ربينا أهل بالبيت مش جيران، ومن أمنا حب وفرضعنا، بتنورنا كان الزمن دفيان، يأمر لنا الخبزات تشبعنا، وحيطان حارتنا انحنت تحنان، تخبي لنا ذكرى مواجعنا، قديش راح من القلب خلان، كنا نعد ع أصابعنا. ولو فرقونا بحجة الأديان، وخلوا الأسى يجرح مدامعنا، نزرع أمل بقلوبنا من شان نحصد محبة من مزارعنا. واسم النبك يا أجمل البلدان، ونسمة هواها العايشي معنا، عم يزرعوا بقلب الطفل إنسان، مهما تفرقنا الليالي السود بيضل حب النبك يجمعنا. يا سلام. لنا عن اللحن. بالنسبة للحن والموسيقى وارتباطها، أنا بشوف اللحن هو تهذيب للنفوس، ودائما الموسيقي بيكون ذو شجن وقلبه رقيق. دائما الموسيقي بيكون قلبه رقيق، قلبه رقيق، ما بيميل للعدوانية، وعنده حس مرهف طبعا. أكيد. نعم أكيد. أنا واللحن على حدود الخرافي، قطعنا الكون ومشينا مسافة، نزلنا على الأرض قبل الخليقة، نغم يكتب خلود بلحن صافي. نعم. على صوت البحر وثقنا الحقيقة، موجي قاسي والشط حافي، وشجر عم تلفح ونسمة رقيقة، ونهر يعزف لحن والليل غافي، ودق القلب لعيون العشيقة، وعلى لحن الشعر صاغ القوافي، وصار يلبس القصة العتيقة نغم من روحنا يزيدها شفافي. نعم. ولما الحرف وقعنا بدقيقة وفرق بيننا باسم الثقافة، رجع لحن الدنيا يعزف موسيقى حتى يرتقي الإنسان فينا ويجمع بيننا وننسى التجافي. شكرا.